مشاهدينا في كل مكان، سعدتم أوقات نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، نستهلها بالعناوين. المشاركون في المؤتمر الوطني للدراسات الزراعية يؤكدون أهمية الأوراق البحثية. العمل على توسيع برنامج الادخار والقروض المصغرة بمديرية عدغية. مدرسة دندنة الثانوية في أسمرة تكرم 103 طالب و15 معلما من المتفوقين. روسيا تجري تجارب صاروخية بالقرب من جزر متنازع عليها مع اليابان. مباحثات أمنية ودفاعية بين إندونيسيا والصين. ورسوم أمريكية تبلغ 50% على سلع كندية بعد فشل المحادثات التجارية. أهلا بكم. أكد المشاركون في المؤتمر الوطني للدراسات الزراعية 2026 أن المؤتمر شهد تقديم أوراق بحثية مهمة تتناول قضايا ذات أهمية كبيرة لنمو وتطوير القطاع الزراعي في البلاد. وأوضحت المهندسة تمنيت جرماي من مؤسسة المواصفات والمعايير الإرتريا أن المؤتمر وفر فرصة مهمة للخبراء والمهنيين في المجال الزراعي، وشجع المزارعين على الانتقال من الأساليب التقليدية إلى الأساليب العلمية بما يسهم في زيادة الإنتاجية وتحسين الدخل. وأشار الدكتور تاداسي بياني من كلية الأعمال والعلوم الاجتماعية إلى أن ما يميز الأوراق البحثية المقدمة هو تركيزها على الوضع الراهن للقطاع الزراعي وآفاق تطوره المستقبلية، معربا عن توقعاته بأن يكون لها إسهام مؤثر في المجتمع ولا سيما بين المزارعين. من جانبه أكد الشاب سياس دسالي من مؤسسة الغلال والمواشي ضرورة العمل على تحويل نتائج الأوراق البحثية من دراسات نظرية إلى تطبيقات عملية بما يسهم في تطوير الأنشطة الزراعية في البلاد. كما أوضحت السيدة سنايتس فلدت عضوة جمعية الأعمال النسوية الزراعية أن ورقة بحثية تناولت إجراءات المتابعة والرعاية اللازمة للمنتجات الزراعية حتى وصولها إلى المستهلكين كانت ذات فائدة كبيرة للمزارعين، داعية إلى إعداد نتائج لأبحاث مستقبلا بلغة وأساليب مبسطة ومفهومة للمزارعين ونشرها على نطاق أوسع. ونظم المؤتمر الوطني للدراسات الزراعية 2026 يومي 20 و21 من أغسطس في العاصمة أسمرة تحت شعار تعزيز نظم الزراعة والغذاء المستدام من أجل النمو الاقتصادي الوطني، بمشاركة أكثر من 300 شخص، ويعد الأول من نوعه على المستوى الوطني في مجال الدراسات الزراعية. أكدت الجهات المختصة في مديرية عدغية استمرار الجهود الرامية إلى توسيع خدمات برنامج الادخار والقروض المصغرة مول في المديرية، يهدف تحسين سبل عيش المستفيدين وتعزيز الوعي بشروط الاستفادة من خدمات البرنامج. وخلال توعية نظمت في 20 من أغسطس بمدينة عدغية للنساء العاملات في مؤسسة مجال خياطة الملابس العسكرية، أوضح مسؤول فرع الادخار والقروض المصغرة في دك أمحري السيد مكونن كحسي أن توسيع فرص الحصول على القروض لتشمل المناطق الريفية والقرى يهدف إلى الحد من بقاء المواطنين خارج دائرة الإنتاج بسبب نقص رأس المال. وشدد على أهمية إلمام المواطنين بشروط وإجراءات المؤسسة بما يضمن الاستفادة المثلى من فرص التمويل المتاحة، مشيرا إلى وجود مواطنين تمكنوا من البدء بقروض صغيرة والوصول بها إلى مشاريع وأنشطة إنتاجية أكبر. من جانبه أوضح ممثل برنامج الادخار والقروض المصغرة في مديرية عدغية السيد سمري مسجانو أن أكثر من 3 ملايين نقفة تم توزيعها على نحو 400 مستفيد على مستوى المديرية، مؤكدا استمرار العمل على زيادة عدد المستفيدين وتوسيع نطاق خدمات البرنامج. ويعد برنامج الادخار والقروض المصغرة مؤسسة حكومية تقدم خدمات التمويل للمواطنين الراغبين في الحصول على قروض مصورة فردية أو جمعية. كرمت مدرسة دندنة الثانوية في العاصمة أسمرة اليوم 22 من أغسطس 103 طالب ممن أحرزوا درجات تراوحت بين 3 و4 نقاط كاملة في الامتحان الوطني للشهادة الثانوية للعام الدراسي 2025-2026، إلى جانب 15 من المعلمين المتميزين.
وفي كلمة خلال مراسم التكريم أوضح مدير المدرسة الأستاذ دانيال هبتي أن تكريم الطلاب المتفوقين والمعلمين المتميزين يسهم في تشجيعهم وخلق روح التنافس الإيجابي والدافعية لدى بقية الطلاب والمعلمين، بما يعزز جهود الارتقاء بمستوى التعليم. وأشار إلى أن عدد الطلاب الذين يحققون نتائج متميزة يشهد ارتفاعا سنويا، موضحا أن المدرسة سجلت زيادة بنسبة 3% في عدد المتفوقين في الدورة 38 مقارنة بالدورة 37. من جانبها أكدت مسؤولة مكتب التعليم في منطقة جنوب شرق أسمر الأستاذة أسكالو في الصحيح أن النتائج التي حققتها مدرسة دندن تعكس الجهود المبذولة لتحسين جودة التعليم، داعية الطلاب إلى مواصلة العمل وعدم الاكتفاء بما حققوه من نجاح. كما حثت أولياء الأمور على تعزيز دعمهم لأبنائهم. وأظهرت بيانات المدرسة أن مدرسة دندن الثانوية شاركت ب 576 طالب في الدورة 38 من الخدمة الوطنية، حيث حقق 24 طالب الدرجة الكاملة البالغة 4 نقاط، فيما حصل 180 طالب على نتائج تؤهلهم للحصول على درجة البكالوريوس، و77 طالبا على نتائج تؤهلهم للحصول على الدبلوم. تتواصل في مدينة كرن دورة تدريبية مهنية تستهدف 144 عضو من أفراد فرع الإرشاد والتوجيه المعنوي في الجيش الشعبي، وتشمل الدورة التدريب على استخدام الكاميرات الثابتة والمتحركة والموسيقى وأنظمة الصوت، إلى جانب التدريب في مجالات تحكيم كرة القدم والكرة الطائرة وألعاب القوى. وأشير إلى أن التدريب يهدف إلى رفع الكفاءة المهنية للمشاركين وسد الفجوات القائمة في مجالات تخصصهم، بما يسهم في تحسين مستوى الأداء والارتقاء بالأنشطة الإعلامية والتوعوية. مشاهدينا، نتابع الأخبار على الصعيد العالمي بعد هذا الفاصل الموسيقي القصير. على الصعيد العالمي، أعلن الأسطول الروسي في المحيط الهادي عن إتمام تجربة صاروخية بنجاح بالقرب من جزر الكوريل، وهو موقع نزاع إقليمي طويل الأمد بين موسكو وطوكيو. وبحسب قناة روسيا اليوم، فقد تم إجراء اختبار الصاروخ بعد أسبوع من احتجاج اليابان بشدة على الزيارة الأولى للرئيس الروسي فلاديمير بوتين إلى الجزر المتنازع عليها. وأعلن الأسطول أنه أطلق أنواع مختلفة من الذخائر على أهداف السفن معادية وهمية على مسافة تقارب 300 كيلومتر، وذلك استنادا إلى بيانات الأهداف التي قدمها سلاح الجو التابع للبحرية الروسية. وأكد الجانب الروسي أن بيانات مراقبة الأهداف أكدت تدمير جميع الأهداف تدميرا كاملا. وفي معرض رده على التمرين، قال وزير الخارجية الياباني توشيمينسو موتيغي للصحفيين إن طوكيو لا يمكنها قبول التحركات الرامية إلى تعزيز الوجود العسكري الروسي في الجزر الشمالية الأربعة، لأنها تتعارض مع موقف اليابان بشأن هذه الأراضي. أجرى وزير الخارجية والدفاع الصينيان مباحثات في جاكرتا مع نظيريهما الإندونيسيين سعيا إلى تعزيز التعاون السياسي والعسكري بين البلدين، بعد أيام من مناورات بحرية مشتركة رأت فيها تايوان استفزازا. ووصف وزير الخارجية الإندونيسي خلال استقباله نظيره الصيني وانغ يي المحادثات بأنها محطة مهمة في العلاقات الثنائية بين جاكرتا وبكين. وتنتهج إندونيسيا سياسة خارجية محايدة تصفها بأنها حرة ونشطة، تحاول من خلالها الموازنة بين بكين وواشنطن. وفي وقت سابق من الشهر الجاري، أثارت جاكرتا وبكين غضب تايوان بإجراء مناورات بحرية مشتركة قبالة الساحل الشرقي للجزيرة الديمقراطية. وأوضحت الدولتان أن هذه المناورات كانت تدريبا على العبور البحري بهدف تعزيز القدرات العملياتية المشتركة للبحريتين، وشاركت فيها فرقاطة إندونيسية أثناء مرورها في طريق عودتها من مدينة فلاديفستوك الروسية.
فرضت الولايات المتحدة رسوما جمركية بنسبة 50% على بعد الصلح الكندية بعد إخفاق البلدين في التوصل إلى اتفاق تجاري، إذ تبادل الجانبان الاتهامات بعرقلة مفاوضات استمرت أياما. ولا تمثل الرسوم الجمركية تحولا جذريا في الوضع الاقتصادي لكندا، ثاني أكبر شريك تجاري للولايات المتحدة بعد المكسيك، ودخلت الرسوم حيز التنفيذ على سلعة كندية تبلغ قيمتها نحو 20 مليار دولار، ولا تتجاوز قيمة هذه الصادرات 5% من إجمالي صادرات كندا إلى الولايات المتحدة. وقال كارني إنه علق المفاوضات التجارية وإن كندا سترد بنفس القدر على الرسوم الجمركية الجديدة. حذر مسؤول أممي من أن تفشي فيروس إيبولا المستمر في جمهورية الكونغو الديمقراطية يتسع بشكل متسارع، وذلك بعد ما سجل أكثر من 2500 وفاة، نصفها تقريبا خلال الأيام العشرين الماضية. ويعد هذا التفشي الأكبر في تاريخ جمهورية الكونغو الديمقراطية، كما ينتشر بوتيرة أسرع من أي تفشي سابق لفيروس إيبولا القاتل، كما نقلت وكالة الصحافة الفرنسية. ويضرب الفيروس مناطق في شمال وشرق البلاد، حيث يضاعف حضور الدولة وتعاني البنية التحتية الصحية من نقص حاد، كما فيما تنشط جماعات مسلحة عديدة في المنطقة منذ عقود. ولا يوجد حتى الآن لقاح معتمد أو علاج محدد للسلالة الفيروسية المسؤولة عن التفشي الحالي، رغم إجراء عدد من التجارب السريرية. ختاما لهذه النشرة إليكم أبرز ما جاء فيها. المشاركون في المؤتمر الوطني للدراسات الزراعية يؤكدون أهمية الأوراق البحثية. العمل على توسيع برنامج الادخار والقروض المصغرة بمديرية عداية. مدرسة دندن الثانوية في أسمرة تكرم 103 طالب و15 معلما من المتفوقين. روسيا تجري تجارب صاروخية بالقرب من جزر متنازع عليها مع اليابان. مباحثات أمنية ودفاعية بين إندونيسيا والصين. ورسوم أمريكية تبلغ 50% على سلع كندية بعد فشل المحادثات التجارية. هكذا سادتي سيداتي نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات وتحيات الفريق العامل، شكرا لحسن الاستماع والمتابعة، ودمتم في أمان الله.